إلى قمة يدعو في الأمين جنة نبي له على الجنان مبوئ نويت امتداد المنتفى البار مدة ومطينه في الأهل جلي جسر نبي رسول وهو عبد وسيد ومدين خلق جالس كفاني إلهي بالحب فردا ولم يلوني سوى الحرب لقد كان لي أن المقفى محمدا عليه صلاة الله رسول ينصر على من أتاني بالإيمان والقبول تمر سلاما من دون لا لخير الملامة كما قال للمنى عليه السلام من دون خاد أرباب هبى الله قصده بالإيمان يمسن إلي أنت لم يكن منه إرهاب حبياتي الدارين كون إلهي ولي كان باخر من خاد أنجابوا لي القاد أنجاب يفوزون بالمنى وما أقني عن سبيل مولاي أسباب ما حد وناما والباب هلا من كفاني من حلاني وأهلنا فلا كل سيد لي وسعد بهرجا